قالت لي شوف ايمان، انا ان شاء الله فاش غادي نوصل ما غاديش نبقى عاقلة تقريبا بالطريقه، ما عقلتش على la phrase كيفاش تفورمولات، ولكن something like this. اش غندير لاباس ما غاديش نعقل عليك، ولكن زعما الا درتي لاباس راه غتبقاي معايا. راه سمعتي شنو قال، الانسان كيمشي مع الناس اللي بحالو ولا اللي احسن منه. J'ai pas aimé، عجبتنيش هاد الجمله. شوفوا في اي صداقه كيكونوا des défauts، des qualités في اي انسان، و je pense الحوايج اللي كيخليو شي des relations تسالاو هو le fait ديال انك كتبقى تجمع على شي شخص وما كتفرغش. À chaque fois فاش كيقلقك ما كتقولش راه قلقتيني في هادي، راك ضريتيني في هادي، ما كيعجبنيش فاش تقول لي هكا. Donc انت كتبقى ساكت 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 باش تحافظ على داك الانسان، كتوصل لواحد ال level اللي صافي كيطلع لك في الراس و tu annules tout في الاخر، tu gâches tout وكيسالي كلشي. يقدر يسالي بالهضره، يقدر يسالي بتا شي حاجه، كل واحد كيشد طريقو بلا ما دوب بلا حتى شي حاجه، فهمتوا؟ يعني كتبقى غاده بشوية حتى كديك غاده. فهذا هو الخطا، الانسان اذا قلقك في شي حاجة تقول ليه.